La manie تاع ال BLV en direct comme la TV. بلا l'argent les plans fixes راهو معانا Mister X. رحلي خويا ارقام والقلوب تحت الرماد. سهرة المزهورة محقورة و la chance même pas غرامات. خويا عسلي التليفون راني تحت المراقبة. trois d'autres des programmes سمينا حنايا النقابة. خضر في عين هاي تاك زومي les faux raccords. ضربهم كاع بلا sport وخرج لهم corps à corps. السلام عليكم، معكم Mister X في حلقة جديدة من Zoom. في l'émission تاع اليوم راح نزوميو على les caméras cachées. على حسب الاحصائيات اللي درتهم لقيت باللي كاين 19 caméras cachées في les chaînes algériennes. مازال يدخل مازال يصدم هكذاك ما. اسمح لي، كاين 20 caméras cachées. كيف كيف 20 19؟ لا ماشي كيف كيف، différence تاع واحد بصح. كاين 20 caméras cachées مليحه، كاين 20 caméras cachées وكاين des chaînes داروا خمسة les caméras cachées مع بعضهم normal. هيا واش راكم موجدين programme العام هذا ان شاء الله؟ Bon، انا عندي اربعة les caméras cachées. وما عندي تسعة les caméras cachées. انا عندي ثلاثة les caméras cachées. معليش معليش معليش، فرحوني les invités يا اخي مرمتوهم. باينة لازم تمرميده كي ياباني قلت. كيما كل عام. والله باينة لازم. لا لا، دوبي الماء هذا، جيب لنا دوبي الماء. خلاص تفضل، هذاك هو كيف حقيت زوجي نجيبولك. قلقتوهم قلقتوهم شوية. قلقناهم يا ودي، بهدلناهم. وش بيك؟ شو تكسار الضرب كلش، وش بيك كلش. Fort. الله يسلمك. بصح l'équipe، كيفاش نديرو programme تاع la diffusion؟ خاطيك شغل عليا. شوف، نديرو ربعه les caméras cachées قبل الفطور، ربعه les caméras cachées بعد الفطور، وزوج في نص الماكلة. Très bien، تسمى شغل traitement. Traitement. هي traitement مليحة. اي والله. المهم les caméras cachées تاع العام هذا ميزوهم les titres: ضربه وهربه، عس تليفونك، شد قلبك، شد راسك، تبقى حاير. De toute façon تبقى حاير ترينت titre تاع caméra cachée يا. تبقى حاير مع سليم، تبقى حاير. من ال titre تحس ال choc جايك، شغل لازم ال titre برك يشوكيهم ها. شوف، على حسب ال concept اللي عندنا نقدروا نسموها عسر رجليك. شاب هذاك على حنا راح نديرو لهم les punaises تحت رجليهم. هيا كي يحسوا les punaises شغل الناس ما يحسوا. يبداو يعيطوا. لا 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 لا، باش نديرو لهم الجمر الجمر. مليحة جبرة جبرة، عجبتني هذيك، شغل يتحرقوا يتحرقوا من تحت. بصح لا لا، واش راكم نقطع لهم رجليهم كاع؟ مليحة هذه، نعرفوها هذه سينما هذه. انا pour moi اللي يجيبوا les idées تاع les caméras cachées des psychopathes، تحسهم يتلذوا كيفاش يعذبوا les invités تاعهم، ولا تحس شغل يجيبوا des criminels يدبروا عليهم ويعطيهم les idées. Bon، هاد العام حبيت نديرو caméra cachée وجيت لك على البين انت تعطي les idées، تعطي العفايس. Vas-y، عبر عبر عبر. لازم ندير لهم حوايج يشفوا عليهم طول حياتهم، اسمع. OK شاب. لازم نسرقوا له تليفونه ومن بعد نديرو في fourgon ونهربوا به، نخطفوه بعيد بعيد. شاب شاب. ومن بعد شاب. نجيبوا له مراه نزوجوا بها بالسيف بالسيف، ومن بعد نحرقوا له شعره، نديروا له جافير في شعره، نديروا له نضاف، نديروا له الكريزير في شعره، ومن بعد نجبدوا له مصارنه، نجبدوا له قلبه، نقطعوا له نيفه، نخرجوا له عينيه، نحرقوه، نلعبوه. Gardien. ناكلوه. Gardien. نقطعوا له رجليه. جيبوه لي. شفت شوية les caméras cachées باش نقدر ندير l'émission تاعي، وعجبوني بزاف les réactions تاع الناس كيما هادي par exemple. جاية. ما كانش. Normalement. ما كانش. حبيتي نغيرو يعني. راجلها قالوا انا ما نسحقش عروسه، وهي قالت له وعريس ما كانش. واش راهم كره لك حياتك à ce point؟ وقيله. المهم قلت لكم بلي عجبتني la réaction تاعها parce que كانت تتمسخر وعلى بالها بلي caméra cachée. Je sais que c'est caméra cachée. Pour moi باين بلي caméra cachée في les émissions اللي راهم يديروا فيهم باش تربح طابلات بالسيف، alors باش تربح عروسه. و la réaction اللي vraiment ضحكتني تاع هذاك السيد في ال caméra cachée تاع عس تليفونك، السيد سقالجي. حيدك نضربك ب 36 كيف ما تشبه الخويا. كيف ما يشبه الخويا، 18 19 20 21. اصبر، 21 يشبه الكف 15 على بالك. ما كاش منها. والله. هاي نعاودو هاي نعاودو هاي نعاودو هاي نعاودو من الاول من الاول من الاول. اصبر، راني bien راني bien. دقيقة، OK، واحد زوج. من قبل في les caméras cachées كان يغيضوني les invités، دوكا رجع يغيضني l'animateur. كيما ديك تاع عند الحفاف. دوكا كيما تورني حنا دوكا شفت باللي انا كي كنت سرقت ال sac انتوما لهنا ضربتوني، ماشي ضربتوني قتلتوني. السيد هذا normalement يخلصوا اكثر منهم كاع على الضرب اللي راه يدي فيه. T'imagines مسكين كي يروح لدارهم في الليل كيفاش يكون؟ عمر شاب خلوق احترف مهنة الكاميرا cachée وهو الآن يدفع ثمن حبه لهذه المهنة. يا خاوة واش حبيت نقول لكم؟ حنا كنا نديرو caméra cachée غير باش نقصروا زعما منه، راكم طرطقتوا لي ظهري يا طرطقتوا لي راسي، كسرتوا لي عظم الطيوطي وقلنا معليش، الكورزيطه تروح وتولي قلنا معليش، بصح 4 عليك وثلاث 300,000 الكيلو، حاضروا علينا برك. هادو normalement يديروا لهم un centre de formation. Bon l'équipe، formation caméra cachée، لازم لكم ثلاث عفايس essentielles. اولا قبل كل شيء les mollets صحاح باش تقلعوا. عمر ما فات عجبني مليح، عجبني التقليعه تاعك. Deuxième chose الرجولة، داركاز لازم تقابلوا. ما فات دحمان ما عجبتنيش كاع، لا العيانه fallait تقابل، قابل l'invité تاعك، assumer واش دارت. Et bien sûr troisièmement l'esquive، الخفة. الا جاكو على droite تسكيفي على gauche، الا جاكو على gauche تسكيفي على droite. اذا جاني دماغ شيخ دماغ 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 دارني عليهم حاله. المهم لحقنا la fin تاع الحلقة تاع اليوم. Les caméras cachées مازال ما كملتش معاهم، كاين 19 caméra cachée، ما عنديش راح نهضر. لا سامر سامر 20 caméra cachée ماشي كيف كيف 20. كاين 20 caméra cachée. غدوه ان شاء الله حنكملوا la suite. كان معكم مستر اكس وارقام، سلام. ضمانين تاع البي في en direct comme la TV، بلا نرجو les plans fixes راهو معانا مستر اكس. رحلي خويا ارقام والقلوب تحت الرماد، سهرة المزهورة محقورة و la chance même pas غرامات. خويا عسلي التليفون راني تحت المراقبة، trois d'autres des programmes سمينا حنايا النقابة. خضر في عيناي تاك زومي les faux raccords، ضربهم كاع بلا sport وخرج لهم corps à corps.